نجم، مغني رابر وداير حاله هاد الايامات الاخيرة على مواقع التواصل الاجتماعي، راهو معنا. نحب القش، نلبس القريفة. ومع اسلام اليوم ان شاء الله تفوتها خفيفه، ما تقلقش sinon تموت جيفه، يكمل معنا غير اللي عنده النيفه. مرحبا بك عزو. السلام عليكم، مرحبا بي عندكم حبس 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 بالكاسكيطة هادي، باش فكرني يا ربي، باش ماريو ياسين جستو اسلام ما شكيتش non. معنا ايضا الزميل والاعلامي اسلام عريس، مرحبا بك اسلام. الله يسلمك خويا، ومرحبا بالضيف مغني. يديرها اسلام خدايمو، يلعبها عنده لايزايمر. راب. عزو. عزو. voilà. artiste، الرجولة مواقف، بصح هذا ما يشرفنيش لو كان جيت انا نزيد عندنا الفن. كي تخالفني، كي دير نواظر في ما كانش بنت على حقيقتك. ما هذا يا سي عزو، راك كبير. هيا ياسين اعطي له سؤال وخلينا نبداو. اول سؤال ليا، كيفاش حتى عزو ولا فنان ودخل في عالم الراب؟ autant que rappeur راني وسيط ما بين الحكومة وما بين الوسط الشعبي اللي راني عايش فيه انا، d'accord. انا نغني على الحقره ونهضر باللي هي كاينه حقره وكاينه رشوة وكاين تجاوزات. راكو جيتوني من الاخر، بديتوني من الاخر شغل. خلينا عندي نبداو الاسئلة الاولى. اسلام حب يشعلها من ال début، بصح ياسين حب يطول شوية. دوك رانا رايحين لهذيك البلاصة. عزو، كون ما جيتش مغني واش كنت حتكون؟ كون ما جيتش مغني، انا كنت bon، انا technicien supérieur في l'informatique و même temps soudeur، كنت نخدم la soudure، نسودي مع بابا يعني soudeur. بابا يا ربي يشفيه ان شاء الله، راهو meilleur soudeur في الجزائر. بسم بالك هذه حاجة ما تعرفوهاش، بابا c'est un tigre monologué. بسم الناس الكبار تاع الجزائر يعرفوا بابا مليح باللي واش يسوى، وتحية، je suis fier de moi. الله يحفظه لك ويخليه لك. كل واحد عنده style خاص به، est-ce que عزو créa style تاعو هو بنفسه؟ عزو، style تاع عزو اللي كريتو انا في ال rap algérien هي شغل انا نحب نغني شغل نغني على ال moral، نغني اغاني عاطفيه، اغاني اجتماعيه، اغاني نحب نبني بها، نغني je chante l'amour، je chante l'espoir، je chante العمل، je chante، فهمت؟ شغل الاغاني تاعي انا قبل كنت agressif ونقولها ونادم كي باللي كنت agressif، كنت vraiment très vulgaire خو، وندمت على vulgarité اللي كنت فيها قبل. انا واش شفت les clips تاوعك. أه؟ شفت راني هنا، وثاني هذاك اللي جاي ميكي، درت كليب ميكي. ميكي، oui. ميكي. d'accord. كليب رجعته ميكي. d'accord. ودرت حاجات واحد اخرين، ما تفهمنيش اسمعني. غلط. اسمعني يا ميكي، ميكي عملت باللي les Daft ما Punk تقاطعنيش. عندهم ما ميكي. تقاطعنيش. لا اسمعني. لا لا. كي ما تقول لي ميكي، لا. تقاطعنيش. لا. خليني اسمعني. نهضر، ما تقاطعنيش. ميكي عم بالك باللي موبي، تعرف موبي؟ انت تعرفوا موبي؟ ما نعرفش عنده les موبي، انا كليب نعرف تاعو. ميكي. اسمع. انا نعرف les clips ميكي. تاعو أنا كل نعرف les clips ميكي. تاعو كل ميكي. Daft Punk عندهم ميكي. قد تسمى انت راك تقارن بروحك بهم. bien sûr. انت راك اسمعني، في تقارن ال niveau روحك. artistique اسمعني. انت artiste. انايا لا، انايا soudeur. الله، هنا راك تتمسخر بال soudeur. دوك كنت تقول لنا باللي بابا كان grand soudeur، ودوك راك انا ما تتمسخر نتمسخرش parce que بال soudeur. انت قاعد تمسخر بيا. كيف تقول لي انت artiste وانا ما خليتنيش نهضر. كيف ما خليتنيش تهضر؟ تقول لي ميكي، تقول لي كليب تاعك ميكي، سبحان اسمح الله. لي، les clips ديالك أه؟ ما تفهمنيش غلط واش راني حنقول لك. oui. mais copier coller على Double K. هدايا ان دل فانما يدل على انك انت jamais تسمع الراب وما تعرف Double K واش قاعد يدير وما تعرف عز واش قاعد يدير. ونزيد نقول لك قبل ما تبدا الحصة جيتي قلت لي انت شكون، اسمح لي ما نعرفكش، عندك خويا. هذا normalement مش اسمه اسلام هذا، واش normalement نسميه؟ اسمه بودا. بودا. c'est un bouddhiste، c'est pas un musulman، parce que هذه قاعد يهضر لهجة، داير هذه لهجة. وقاعد يزيد عليا، روح. الرجولة مواقف. وانا رجولة ماشي لهجه. انا واش راني نقول؟ انا نقول لها direct، الناس عنابه والناس الشرق انتم صح رجال حرار، بصح هذا ما يشرفنيش لو كان جيت انا وليد عنابه. Non. نهضروا امور كيما نقولوا داخله في النطاق ديالنا، هكذا كيما نقولوا في الميدان ديالنا. صح. معليش، شفنا les clips ديالك يشبهوا لطفي دوبل كانو، les paroles. كيما لطفي دوبل كانو. وراه جديد، وراه شوف la tendance تاع الراب. والله كيما العلي لقيت واش العظيم. دير، روح درت ميكي. والله. ديسينيت اسمعني. لونت ودرت ميكي. اسمع، والله والله اسمع. وشنو هذا هو المستوى. حبيبي، والله ما تعرف عزو انت، والله ما سمعتني. نعم. والله ما سمعتني. يحصل لك شعر نسمعك. اسمعني اسمعني اسمعني، انت دركا كنت تقول باللي سمعت الاغاني تاعك كل كيما دوبل كانون، ودركا تقول يحصل لك الشرف باه نسمعك. انا انت ما نسمعك. كاو تكنيك صحيبي يا اسلام. انا كاسيتك انا غير ما كنا. معليش اسلام، اسلام خير. نروحوا نشوفوا التقرير اللي داروا اسلام على عزو برك ونعاودوا نقولوا. عزو العنابي، مغني الراب الشهير الذي ظهر مؤخرا بأغانيه الموالية للنظام والذي لقب بالشيات الماهر، هذا الاسم الذي يفتخر به، حيث ظهر في فيديو يلقب نفسه فيه بنجم الهيب هوب الشتاوي. معكم عزو، نجم الهيب هوب الشيداوي، yeah. فهمها لي دي كلمة شيات، فهمها لي. الشيات انك انت تغطي الحق بالباطل. نزيد نقول لك حاجة واحدة تسمى انا أخرى. كي نقول للناس اخدموا ويا ارواحوا اليد في اليد ونبنيو بلادنا، بسما انا قاعد نغطي في الحق. لا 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 لا، لا، هذاك الحق نقول لك انت كيفاش قلت. تكابد راه شحال عطاو لك؟ شحال عطاو لي؟ شحال عطاو لك؟ est-ce que عندك وثيقة تثبت باللي عطاو لي عظم صوالح؟ الله باللي ما عطاو. اقسم بالرب العالي، اقسم بالرب العالي، غير هذه الاغنية اللي درناها كريم درناها مع الجانج، بوردو كريم الجانج. communication. صاحبك فمو قلب اليدين. Top، bravo، يعطيك الصحة، like like، j'aime j'aime. moi j'ai pas besoin de j'aime gros، انا j'ai besoin نعدو البلاد. البلاد، البلاد يجي يغطي روحهم بالبلاد. البلاد كاع نحبوها، البلاد كاع نحبوها. والله ما تحبها. اللي يحب البلاد يحبها باطل. اقسم بالله ما يحب تحبها. البلاد باطل. والله ما انا والله تحبها غنحب البلاد. البلاد اكثر منك. نقول لك حاجة. والله شوف- غنحب البلاد اكثر شوف يا منك. سيدي، لا فهماني، شيت هديه، شيت هديه. الكلاب اللي يكرهوا البلاد راحوا قسمونا، قسموا هاد الشيات. وانت اللي جات للسقا، انت اللي جات للسقا البلاد. غير بالعقل عزو، ما تقلقش، مازال الخير القدام. وانا حق فيها هذا، وانا حق صحيح. شراوك بدراهم انت شراوك بدراهم، شراوك بدنانير معدودة انت. معدودة. معدودة شراوك. ربي يهديه. اجمعين ويجعلنا نقول من لك حاجة، المجاهدين. نقول لك حاجة. انا واش نعرف، الشاوي ما يدورش في كلمته. الشاوي ما الشاوي يدورش في الحر ما كلمته. يدورش في ولا كلمته. كلمة. ما يدورش، انت درت. وانا كلمة. انت درت. وانا كلمة، وانا انت كلمة. كنت انت قد وكان منا الغدوه درت في الهضرة انا ديالك. ننتقد، اسمع نهضر معاك، اسمع نهضر معاك. اهدر اهدر، راني نسمع، اهدر. اميكي اميكي. اهدر، راني نسمع. اميكي، اسمع. يعني بالعقل ما وكل عليك ربي يا وكل عليك ربي. وكل ربي، كي ديت دراهم ما خفتش ربي، ودوكا توكل عليا ربي. انا 39 سنة تربيني واحد بس. لا لا، مانيش نربي فيك. هلا فهمتي مانيش ولا لا؟ نربي فيك. قادر روحك أنا مانيش إعلامي. نربي فيك. قادر بصح روحك أنا جاي إعلامي نهضر معاك parce que أمور. انا جاي نهضر معاك امور صح. امور وانا صح. رضوان بعت les derniers sonores تاع اسلام اللي راح حوس على عزو، عاود ولا نروح نشوفهم ونولوا. النظام ولا مع النظام؟ شو المنافق؟ انا تاع عشيات كيما نقولوا هنايا، راك فاهم، ما يعجبنيش. كان يغني contre النظام وكذا شو، mais شكارة تبدل هكذا على بالك. عزو نجم الهيب هوب الشتاوي، قلتها ولا ما قلتها؟ ايه قلتها اخويا. إيه خلاص. اسمح لي لو كان تعيط. خليني نهضر معاك، خليني نهضر، خليني نهضر معاك، خليني أنا شكون شراني؟ عندي فكرة. وشكون شراني؟ ايه شكون شراني؟ protection هي اللي شراتك، ومن غدوه تحب تبيعك تبيعك، باش نفهموا. هادشيات ولا شراتك. لا؟ هادشيات شراتك. بداية. تحب تبيعك تبيعك. انتم ما بتحبوش الجزائر، فهمتي ولا لا؟ انت اللي تحب الجزائر. vive الجزائر و vive صوارد الجزائر ودز معاه، فهمتي ولا لا؟ فيك دراهم. انا نقول لك حاجة، شوف. فيك دراهم. انا نهضر معاك. شي تلعب، امشي امشي خويا. انت على حقيقتك، انت حقيقتك بيك دراهم. انت اللي بيك هذا هو دراهم. الفن. انت اللي بيك دراهم، انت اللي بيك دراهم. يا اخو عباك ما قدرتش. نعتذر مشاهدي الافاضل، نعتذر مشاهدي الافاضل على هذا المستوى، مشاهدي الافاضل نعتذر. من عدا من غير اسمع، رداء. البلاد رايحة الهاوية وانت شوفوا اخر تقرير لنهار اليوم، نعتذر عن كل هذا المستوى المنحط اللي رانا فيه الان، نشوفوا التقرير نعاودوا نولي. خويا عزو، راك شاركت في كاميرا مخفية، صحة رمضانك وما تزعفش علينا. اخطوني. بكلامكم هبلتوني، غير اخطوني. هذا ندخلوا لك. والله غير زعفت حاج، والله العظيم. زعفك زعفك. والله غير زعفت. هاي لي. زعفت بزاف. زعفت والله. عن بالك والله ظلموني الناس، والله ظلموني، والله ظلموني والله. ما تبكيش خو، ما تبكيش، شوف انت خونا راك فاهم. لا مش عن بالك. معليش معليش. غير اخطوني اخطوني اخطوني، هبلتوني، اخطوني اخطوني. والله حبيت نقول للناس برك باللي يعني ولد شعب وعايش في وسط شعبي وفي مدينة القديمة، ما زلت في المدينة القديمة، ونخمم ديما مع ولاد بلادي، والبلاد هذه هي بلادنا. و à chaque fois يعني حب يفهموا برك باللي راني قادر ندير غنى نربحكم به وتقولوا لي like ونسب وندير ونولي rebelle، mais والله ça sert à rien خاوتي. هذه البلاد لازم نوقفوا عليها كل يد في اليد ونخدموها كل. وهذوما الناس اللي خرجوا كلمة شيطة وشياتة حابين يقسمونا، حابين يفرقونا، حنايا نكونوا اليد في اليد. وسامحوني اللي غلطت معاه واللي يسبني ولا اللي يحب يسبني يسب واني مسامحه، ونهار يجي نهار ويوم مبارك. ان شاء الله. بمناسبة رمضان الكريم، واش تقول للمشاهدين اللي راهم يشوفوا فيك هذيك la caméra؟ والله رمضان كريم، وان شاء الله يا ربي البلاد هذه الخير للناس كله، العائلات الجزائرية كله. سامحوني اللي غلطت معاكم واللي غلطت معاه اسمح لي ومارك، وهذه هي. عندي سؤال آخر. واي واحد سبني يعني مسامح ومسامح دنيا واخره. واني فنيت حياتي كاملة على الراب هذا باه les rappeurs الكل يخدموا، باه نخدم الكل. وحاجه اللي تخيل سك راك تخمم عليهم وهما يسبوك واللي قاعد يضروا فيهم يقولوا لي يعطيك الصحه. لازم يفهموا باللي البلاد هذه بلادنا، وبلادنا بلا بينا ما يبناها حتى واحد. عندي سؤال اخر لك، شحال خلصتك la boîte؟ 10 ملايين صاحبي. صحة فطوركم وكثر خيركم وراكم حكمتوني بصحتكم.